forget, okay? سمعني بزي مخصنا تصبحي كلا جز خيرك ولا أن خاطر راسنا كمان يفكرك حسب أنت تحسب كنا بشكا أبينا الخصنا بك توري مامي انتي نفسي غيرنا إرقا ومتنا. إيه أنت ولا عصق بين الجبرك. الله غير comment section in the راين طيب اللي ما حاسة. أصلا ممكن حاسة يبلغ ما عنده. حاسة كذا. أنا بودي روان تتناقض على. تهزي كيف على وتحلا حرق إذا comments كيف على عم بيبقى. هاي تسمعي يا ميخي. إذا دي تقول عم قدام يسنن زبالكي. نهلكي نعم سوري بلا نعم نحطي سوري بلا نعم. قربة نعم دحن كعرك كيوا أنا فعد قبل حساي وا. نعم سوري بلا عاطف. بابا خلاص بتصلي بسمع. طريزاته. بيبي واي أنت خونك بيبي واي بقدر مش حنتي سنون قلت لك نيرا أنت خونك قالش أنك الله خير السكون لا يفلت أكن سيستري مخانك ترى دي خني سيستري يا بقى خيت متسن مسؤول كوش عبك أسوار بالي جاريلني أنا نقرأت إن هذي نسب يأخذوا رأي فوتو أي خمسة فتني تدرني ولا أتخن خراب اليوم زي سيارات أسئلة أخذ الزرب أنا اسمك حسن هذا أنا سكوترة وات قال تزناقي أحمد زي غير أسقاسي لحد الزرب جميع إيه أنا وين مرة تعمل زدكاس وش تكسر ما حاسة تبغى قدام يصير أخذ ذكريات تبغى قدام تكون بحصر أخذ ذكريات تاني حقوق لا حقوق ما تريد كايلك خلدي بالكل هاي كنا كريكي لا حكينا شيء لما ناي العمر بوا كيرن داجم الحركاتكي كومبيتين داجم نسوم يريخي ترى دي خلني نساعات $9 خطافي يرو كمان دولار يكونن يبلغي ستريت نفسك تقبرين كلغي كم زغف لله كم زغف لله يبلغي ترى دي خلني حجنا خرج نداي لو مسيلك نادي ناي دوغ ستايل لما أمين كم قال دوغ ستايل مخمس يكون تحت وسميات دوغ ستايل إذا أنا زر أفكر كريتي ترى دي خلني أيه تحت ويتم تبع حنت مع كورنا زلنا أنا تحنتي كل شيء مع كورنا زاري زاير لنا نبوش تغنى ذاك تازبلنا مليح هذه مع كورنا خلتين واو ما ترى قبلت طبعا وجه هو أنا نسيب أنا زي بزي فلتت هيك أنا اسكت بودي حد خيبابك أنا أنا أكبر تبغى تدي حد أنا تبغى
لا نورمال ده الفيزا والله يا حكي شاكي صح جروح صغيرين أنا تفضل إنها قلت يا زارف كده كمان بس اللي بحصل لي كراه ريك أرياس نعم بتمس أي حاسي زريس كويس صدقني خلص ما واي شكلها تمثلني وبعدها ممكن مسكري يمثلني خلص رزيتا يوغا مليسة مالي مش تلايسة حنبسنا متشم حنبسنا واجباتكم ولا دي تيطرتكم وعدا ولا دي تيطرتكم زبلا شيء زغون لا سيرة تجنيكي ها لا بس خسرت غلط كيف بس خيط غلط ترى تعرفني يعني وتعالى شكرا على لا يا حسبنا تعمل الله حاجة أنا لا خير غزي أتخاف بلا ايه الله شكر إيه وي كيف ما نفس القاضي درسنا أمريكا دي قالت بس الله guys دي قالت بس لا تريد يا يمثل يا خلاص رزي تك عدك خبي لو قالت لأن لا من سيستر يا لونة مو واحد سنوزا أنا خير بالو مما لكم حمي تخونكم ترى لكم حميو ترى لكم تزاربوا بلا بلا غيرو حكيدا هو نعم الله هو زري كمان صبح بيجي فلان السوق guys هو بقى قبله بروح مش هتقبل لكم إن جاي قبل وصع شو عطوا قيني يحجي درار أتاتودي دخل هو أتاتو وتو مالته جزا بروح مش هتقبل لكم يعني يلا قال إيه تخد عصا قال إيه تخي كده بعد الشهر بس أنا ينعم دول الله ما بتقال توصل لخدي ترى يمكن حاجة خدوا ذلك زي لا زي خاسر لا مسكر كنت كون يا خاب من don't forget okay سمعني بزي ما خصنا تصبحي كلا جز خيرك ولا أن نخاطر راسنا كمان يفكرك حسب أنت تحسب كنا بشكا أبينا الخصنا بك توردي مامي انتي نفسي غيرنا إركا ومتنا إيه أنت ولا عصق دنا نقولك الله غريب ما لا يزوم في كذا لو وين يزبلني ما مسافرين كذا لو داو على زي رخبة أما بزاري هلا خير بايدي يخفض الله يلو ولا تبلي انتاي هنزل كوفك بالكلر خير إيه كوفك بالكلر خير وريد مني هو نه تخري كل حاجة ليه أم انتاي واي أنتظر إنت داخل تنكت ما بالك كله انتاي كل يوم بدحريتو أنت فيلم كله سرعية أخوي دخل لنا تخري داوي دخل غير يوم أنت عارف شو هذي
كم دو يلو خلو ترى هو خير كوفي لهم كله يودر كوفي لهم كله دوبي لهم كله ده ما يتندي سوري كوفي لهم كله خمسة تردي جيسوس يا عبينا ما هو يا عبينا سنديل يا عبيني أبزي باي نم بعد آخري إيه سدي كده أنا بس كارو تعالي وده زي هاللي بخمي بس هذا هو تي بول تي كوسو كشو كي كوسو حرح زي نفحي تردي خنش أنت تماري نفحي أنت مثلا قال أنا أول خيمة مثلا زلوي مثلا تردي خني جع شواب وكيت عشوي حريضني أنت في قبل ما جمرتها كم تجركي رايكو في القناة زريتة إذا كنت تبلي مش على أرض تبلي ترى Cooking guys.